السلام عليكم أحبائي في الله. سنتحدث اليوم عن البعوضة أو الناموسة. يعني انت عاملة الفيديو ده كله عشان تتكلمي عن الناموسة؟ طبعا هذا الكائن اللي انت بتستهفئه وبتستكتر عليه حتى تموته بالشبشب، بتفعصه كده وبتحتفل في نفس الوقت ان انت موته. هذا الكائن طلع خطير جدا. العلماء اكتشفوا انه على كوكب الارض ده من حوالي 100 مليون سنة، يعني عايش من ايام الديناصورات. وانا احترم جدا اي كائن عايش من هذا الزمن الجميل، عندهم خبرة وفاهمين الدنيا كويس قوي. الناموس كائن سخيف، ولكن قبل ما نظلم الناموس كله بنظرية ان السيئة تعم، دعونا نقول ان الناموس اكتر من 3000 نوع، 200 نوع منهم بس اللي بيمصوا دمنا. ونيجي للمعلومة اللي يؤسفني اني اقولها، الاناث بس من الناموس هم اللي بيمصوا دمنا، انما الذكر المسكين التوتو بيتغذى على رحيق الازهار وعصارة النباتات، غلبان خالص يا عين امه. حتى حياته كلها على بعضها تلاقيها يا دوب اسبوع، والذكر قوي اللي فيهم يعيش اسبوعين. لكن الانثى بقى شهر شهرين على قد ما صحتها تجيب. الانثى مسيطرة في جميع الكائنات. طب ازاي يا لولو نفرق بين الذكر والانثى؟ الانثى حجمها اكبر وجناحها بيرفرف بغباوه من 300 ل 500 رفرفه في الثانيه، وده اللي بيعمل صوت الزن المستفز. وبقها هتلاقي فيه الابره الطويله اللي بتقرص بيها. الذكر بقى يا ضنايا حجمه صغير، هفتان كده، عنده قرنين استشعار فيهم فرو عشان يقدر يسمع صوت زن الانثى ويحدد اتجاهها عشان يروح بارادته ويتقدم لها ويكمل نص دينه. كل الكائنات الذكر بيحب زن الانثى الا البشر، سبحان الله شيء غريب. اديني قلت لك ازاي تفرق بين الذكر والانثى عشان ما تبقاش الانثى هي اللي قرصاك وانت تقوم عامل عقلك بعقل الناموسه وتقوم متعصب وتفعص الذكر في الحيطه وهو يا عين امه ما عملش حاجه. ده حياته قصيره، سيبه يستمتع بيه، ما تبقاش انت والزمن عليه. اعتقوا لوجه الله، مش هو وربنا اللي قرصك، هي الجزمه اللي هربت. انا ليه تعاطفت معاه قوي كده؟ دورة حياة الناموس بسيطة جدا. الذكر بيلقح الأنثى تشوف أي كائن حي تمص دمه. طب ليه؟ تكونش هرمونات حمل؟ يا ريت. بتمص دمك عشان الهيموجلوبين اللي في دمك مليان بروتين وحديد تقدر تغذي بيه البيض بتاعها اللي هي حامل فيه. جحدة. أول ما تملى كرشها على الآخر من دم حضرتك بتروح بقى تريح يومين كبريك، بتحط بقى البيض بتاعها على وش أي بركة ولا مية ولا أي مكان فيه رطوبة. تضع الناموسة يجي 300 بيضة في المرة الواحدة. البيض بقى اللي على وش المية ده يومين وبيفقس. هم حياتهم سريعة جدا، بيبقى يرقة. بتفضل الفترة الأولى من حياتها عايشة في المية لحد ما تتحول لحشرة وتبقى ناموسة كده ملو هدومها تقدر تستقل وتطير. النظرية بتقول علشان تحارب عدوك لازم تبقى دارسه كويس. الناموسة عندها 100 عين، 50 هنا و50 هنا. ما تستغربش، انت لسه ما شفتش حاجة. هما بيساعدوها في تحديد الحركة والضوء، وفي شعر صغير على جسمها بيحسسها بحركة الهواء واتجاهه. يعني تحس ان في هواء جاي من الاتجاه ده كده، يبقى في كائن حي بيتحرك هنا، روح الزق في امه. عندها 48 سنة في بقها. انت بجلالة قدرك اللي بتاكل اللحمة والفخدة الضاني عندك 32 بس. ما تستغربش. وزي ما انتوا عارفين ان قلب واحد مش كفايه في حب ليك، انت محتاج 1000 قلب يحس بيك. قلب يسمع بس صوتك، قلب يتامل سكوتك، قلب تاني عشان عينيك. هنا بالظبط وكأن الفنان مدحت صالح كان بيتمنى يكون ناموسه، لان الناموسه عندها 3 قلوب، واحد جواها وواحد على كل جناح. حشره حجمها صغير واعضائها كتير، عندها 6 رجول ولكن بتستخدمهم في المشي بس. الرجول دي بتعرفها درجة الحرارة وبتدوق بيهم غدد لعابية متصلة بالمريء مباشرة. أيوة بتدوق برجليها، ما تستغربش، أنا أعرف بني آدمين بياكلوا بإيديهم ورجليهم عادي. بطنها فيها خرام من الجناب بتتنفس منهم، متصلين بعضلة، ما عندهاش رئة، ولذلك تلاقي الناموسة خلقها ضيق. عندها صفيحة بتقفل بيها الخرام دي لما بيكون في حاجة مضرة في الجو. الناموسة بتحافظ على صحتها وانت حتى هذا السن لسه بتشم شرباتك. ارتقي، كن مثل الناموسة. بعد تطور الميكروسكوبات اكتشفوا ان في حشرة صغيرة عايشة فوق الناموسة لا ترى بالعين المجردة، خصوصا لو مجردة من النضارة. بتتغذى على الدهون اللي طالعة من الناموسة عشان ربنا اللي خلقها وعارف ان في حشرة صغيرة عايشة فوق دماغها. فمن قبل التكنولوجيا والميكروسكوبات اصلا ربنا قال ايه في القرآن؟ بسم الله الرحمن الرحيم: ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فده اعجاز علمي موجود في القرآن. هيا بنا اخي العزيز ناخد جولة سريعة لرحلة الناموسة وهي بتقرصك. اولا الناموسة تحب اكتر تنزل تلقط رزقها بالليل عشان تبقى نايم وما يبقاش في ايدك اي سلاح لتفعصها. طب والناموسة هتشوفني ازاي بالليل؟
يؤسفني اقول لك ان احنا للاسف وجبه سهل جدا العثور عليها. الانسان والحيوان بياخدوا اكسجين وبيطلعوا ثاني اكسيد الكربون. الكارثه انها بتحس بثاني اكسيد الكربون ده اللي لسه طالع طازه من بقك من على بعد 120 متر، فبتعرف ان في كائن حي هنا بيتنفس. ده غير ان عندها جهاز بيعمل بنظام الاشعه تحت الحمراء زي انظمه الرؤيه الليليه بتاعت الجنود، ففي الضلمه بتقدر تشوف جلدك بيلمع ملعلط كده. وصلت لك ووقفت على قفاك وانت نايم. وهنا نيجي للمفاجاه، ان الناموسه عندها معمل تحاليل بتشوف الاول دم الشخص ده على هواها ولا لا. شوف التناكه بتنقي ضحاياها بدقه. مش بيحبوا ريحه العرق؟ يبقى ما استحماش قبل ما انام. انا ما قلتش كده، بلاش قرف بقى. بتحب اكتر الانسان اللي جسمه سخن، عشان كده ممكن تبقى نايم جنب حد هو يتهري تقريص وانت تصحى صاغ سليم. ده مش معناه ان طعمك وحش، لا لا، ده انت سكر. بس هي مثلا البيض بتاعها محتاج نسبه حديد اكتر، فلما وقفت على قفا حضرتك معمل التحاليل بتاعها قال لها ان انت عندك انيميا وحالتك الصحيه صعبه وعايز اللي ينقلك دم، فبتسيبك بقى، اصل اللي فيك مكفيك. طب اذا بقى دمك عجبها، وهنا العلماء ادوا للناموسه لقب الجراح الماهر. اتفرج بقى على العظمه وقول سبحان الله. اولا طول ما هي واقفه على قفاك حياتها مهدده بالخطر، فعندها ورا كده رجلين استشعاريه، اي لمسه هوا بتفلق. طيب بسم الله نلبس الجون نتعقم، هنبدأ في العملية. أكيد الناموسة أول ما هتدخل السن في قفاك هتصحى وحياتها هتنتهي في لمح البصر، فلذلك بتحط الأول مخدر على المنطقة اللي هتقرصك فيها. شوف الجمال، عملية يعني مش هزار، ما لبسناش الجون على الفاضي. الإبرة بقى اللي بتقرص بيها دي هي تبدو لك إبرة، ولكن أبسولوتلي هم 6 سكاكين إبر عاملين شكل الإبرة الواحدة دي. 2 منهم بتخدر بيها المنطقة، و2 منهم منشار جراحي، دول اللي بيخرموا الجلد. وزي ما انتوا عارفين ان في ناس دمها خفيف زي احيانا، وفي ناس دمها تقيل زي الاحيان الاخرى، فصعب جدا انها تشفط دمك التقيل في ابرتها الرفيعه، هتشرق وتموت. فبتقوم بالابرتين الباقيين بتنزل ماده كده لعاب تموع بيها الدم تخليه خفيف عشان تعرف تشفطه. وهنا تاتي المصيبه الكبرى والمفاجاه في نفس الوقت، واستعد للمفاجاه. احلف، تعتبر الناموسه القاتل الاول في العالم. ايوه زي ما بقولك كده، سببت في موت ملايين البشر. العلماء بيقولوا انها قتلت اكتر من اللي ماتوا في الحروب على مر العصور. ازاي يا جدع؟ لان الماده اللي بتنزلها عشان تخفف بيها الدم دي، انت لو لقطت منها طفيل واحد راح للكبد هتلاقي نفسك فجاه عندك ملاريا. والملاريا ده بيعمل جوه جسمك جهاز دفاعي عن اي مضادات حيوي، فانت مهما تاخد مضادات حيوي ما بتاثرش خلاص. والله يرحمك وما تنسناش في الوصيه. مش الملاريا بس، ده ممكن تجيب لك كمان الفلاريا اللي هو داء الفيل، والحمى الصفراء، وبتجيب للكلاب ديدان قلبيه، وبتجيب التهاب دماغ للخيول. ايه الحشره دي؟ اعوذ بالله. نرجع لرحله الحشره في شفط دمك. هتشفط قد ايه؟ الناموسه تقدر تشفط منك دم 3 اضعاف حجمها، مفيش كرش كده. وعشان تملى كرشها بالكامل محتاجه تقريبا تقعد تبص حوالي 3 دقايق. انت متخيل يعني ايه الناموسه واقفه على قفاك بقالها 3 دقايق عماله تشفط فيك وانت مش حاسس من المخدر؟ خبيثه. انت عشان دمك يخلص خالص وتبقى هيكل عظمي ماشي على الارض، الناموسه محتاجه تقرصك اكتر من 1,000,000 مره، وانت كده كده ما عندكش دم، فما تخافش. وكما قال الفنان فتحي عبد الوهاب: انا دمي ده مليان كور بيضه وحمراء وايه وميه. ايوه هو قال ميه. فالناموسه عندها جهاز بتقدر تفصل الميه تخرجها بره وتحتفظ بالدم بس عشان تبقى خفيفه وتعرف تطير. يكون مفعول المخدر راح تقعد بقى انت تهرش وتتنطط وتتعصب وهي واقفه على الدولاب ميته ضحك عليك. في علماء بقى قرروا ان هم يفنوا حياتهم في القضاء على الناموس. جربوا يجيبوا للناموس عقم عشان ما يخلفوش، يلعبوا في جيناتهم عشان ما يكبروش فيموتوا قبل ما يمصوا دم حد. طب نشيل طفيلات اللي بتجيب ملاريا من اللعاب بتاعهم. على ما العلماء يلاقوا لنا حل، انا هقول لكم على شويه حلول بسيطه. لان الناموسه كائن رخم بيعيش في اي بيئه، يعني وراك لو رحت فين. ده غير ان الناموسه عندها استعداد تطير 4 ساعات متواصله لحد ما تلاقي الضحيه بتاعتها. دعونا احبائي في الله نستخدم المبيدات الحشريه، اي ميه راكده او برك ان نقضي عليها. نستخدم الضوء الاصفر بدل الضوء الابيض. نحاول ناخد فيتامين B1 لان الفيتامين ده بيعمل ريحه في الجسم تخلي الناموس يهرب منك. نحاول نستحمل ريحة بعض، وعلى رأي المثل انا واخويا عن ناموسه، وانا واخويا وابن عمي عن ناموسه. واخر نصيحه ممكن اقولها لك، لو متضايقه من جوزك وهو نايم سعيب الالم واول ما يقوم قبل ما يشتم قولي له بسرعه كان في ناموسه واقفه عليك واخاف يجيلك ملاريا يا حبيبي. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله.